يا الله، مبارك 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 العراقيين عامة والأحرار العراق خاصة. إيداع خرائط الممرات البحرية الخاصة بالعراق اللي تأكد حقوق العراق بخور عبد الله التميمي العراقي. الخرائط تم إيداعها عند المنظمة البحرية الخاصة بالموضوع، وراح يتم العمل عليها والتفاوض على أساسها. طبعا مبارك لأحرار العراق خاصة بعد أشهر من الحراك والتصعيد الشعبي من عشائر وشباب وما تبقى من إعلام، ما تبقى من إعلام بعيد عن العهر الإعلامي الموجود. أحرار العراق أخص بالذكر على رأسهم كل من اللواء والخبير جمال الحلبوسي، هذا البطل الوطني الأصيل، والأستاذ النائب عامر عبد الجبار، الله يحفظه ويعطيه الصحة والعافية على الصمود اللي أبدوه هم ورفاقهم طبعا اللي وياهم. ما تسعفنا يعني نذكر الأسماء، ذاكرة أسماء كثيرة وإعلاميين وناشطين وشيوخ عشاير، إن شاء الله تنذكر أسمائهم بحروف من ذهب. حراك صار له أشهر، هي المشكلة صار لها سنين، لكن الحراك صار له أشهر، أشهر من المعاناة ومن العهر الإعلامي والابتزاز الإعلامي والتسقيط والتخوين والمذيلة والعمالة، لكن بالنتيجة إنه حراك شعبي قوي. كل المحافظات تحديدا من كركوك إلى البصرة صار هذا الحراك. ما أخذوا بالله لومة لائم، ولا فكروا بحزبية، ولا فكروا بانتخابات، ولا فكروا شلون يا لون، ماكو.